السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعرفوا على l'ASP.NET Core Identity، غنتعرفوا على two classes bien sûr provided by Microsoft اللي هي User Manager and Sign-in Manager. très bien. دونك هاد جوج ديال لي كلاس اسم على مسمى، وحده خاصة بالمانجمنت ديال اليوزر وحده خاصة بالساين مانجمنت ديال اليوزر. très bien. دونك اليوزر مانجر كلاسز كتاخذ كجينيريك تايب بيان سور. بالنسبه لنا حنا غنعطيوها التايب ديالنا اللي هو ايدنتيتي يوزر، اوكي، اللي هو الموديل ديالنا او لا كلاس. هاد يوزر مانجر فيها ان انسامبل ديال لي ميثود كرود اوبريشن لايك create async delete async and update async etc. سي لا ميم شوز بالنسبه للساين مانجر. دونك فيها sign in async sign in out async is signed in bien sûr etc. دونك هاد sign in غنتعرفوا على هادشي en détail bien sûr. Ça marche. donc اول حاجه دابا غنمشيو au niveau ديال فيجوال ستوديو. اوكي نحاولوا نمشيو للموديل ديالنا ونحيدوا بالنسبه لايس بي فاليديشن 4 نحيدوا نافيشيوهم بيان سور نمشيو ليه تافيشيو لنا. ça marche. واخا افيشينهم بطبيعه الحال في ايس بي فاليديشن سامري تاغ هيلبر دونك مي دو بريفيرونس ça marche. ونديرو كنترول شيفت بي. غنرجعوا بيان سور دابا الكنترولر ديالنا اللي هو اكونت كنترولر وغنمشيو نديرو الانجكت. On utilise the constructor injection, the user manager classes and sign-in manager. Donc نجي هنا وعندي الconstructor ديالي وعندي la class ديالي هي user manager. اوكي اللي النيم سبيس ديالها مايكروسوفت ASP.NET Core Identity. دونك الا حطيت عليها الكيرسور صامارش كتاخذ كجينيريك تايب واحد تي يوزر. دونك بالنسبه لنا حنا الموديل ديالنا اللي كنتعامل معاه اللي كيدير لنا ريبريزنتيشن لواحد التيبل او نيفو ديال الداتابيز اللي هو ASP.NET يوزرز اللي هو Identity User. دونك Identity User. اوكي تري بيان. وغنسميه بطبيعه الحال يوزر مانجر. سي لا ميم شوز بالنسبه للفيلد الثاني اللي هو ساين ان مانجر باش نجيريو مثلا لا كونيكسيون ديال اليوزر واش اوثنتيفيا او لا واش كونيكتي ولا لا. دونك كنستعملوا هاد الفيلدز او هاد الكلاس. دونك ساين ان مانجر وتا هي كتاخذ تي يوزر كوم جينيريك تايب. دونك ايدنتيتي يوزر وغنسميوها ساين ان مانجر. وغنستعملوا مثلا فيجوال ستوديو بيان سور باش نكريو الفيلدز ديالنا. دونك نمشيو غندير create and assign fields. اوكي بالنسبه لليوزر مانجر سي لا ميم شوز بالنسبه للساين ان مانجر. دونك هنا create بوتون دروا quick actions ونكريو هاد الفيلدز. ça marche. دونك عندي تو فيلدز غندير لهم لانستانسياسيون بالكونستراكتور انجكشن اللي كيتعاملوا ليا مع ايدنتيتي يوزر. ça marche très bien. وما ننساوش باللي الا مشينا للستارت اب ومشينا نكونفيغور سيرفيسز ما ننساوش بلي ان درنا الانجكت لاش اد ايدنتيتي اوكي وتعاملنا مع ايدنتيتي يوزر. ولكن اللي كيهمنا ان هادشي هذا مليي مع اب دي بي كونتكست كلاس. ça marche très bien. دونك كنرجعوا دابا الكونترولر ديالنا اللي هو اكونت كنترولر. ça marche. وغنجي نخدم بيان سور بهاد الفيلدز. الوغ الا كان الموديل ستيت دوت از فاليد في هاد الحاله بيان سور خصني انستانسيي واحد اليوزر. دونك ندير identity user غنسميه user ايكالا new identity user وغنعطيه مثلا لي شون ديالو. دونك هادو هما لي شون بطبيعه الحال عندي ان انسامبل ديال لي شون. ça marche منهم باسورد ايميل الاي دي بيان سور اللي هو اوتوماتيكمون او اوتو انكريمنت اي انسي دو سويت. ça marche. دونك دابا غنجي غندير اليوزر نيم. بالنسبه لنا حنا اليوزر نيم الموديل شنو عنده جوج ديال لي شون. عنده الا مشينا للموديل ديالنا اللي هو account register view model عنده الفيرست نيم واللاست نيم. بالنسبه لنا هذا هو اليوزر نيم. دونك ما فيها بس نمشيو نكريو واحد لا ميثود private string generate user name اوكي وكتاخذ two parameters string first name and string last name. ça marche. وكترسلني ليا الفيرست نيم اللي جاي اون بارامتر دوت تريم. دونك الا كانوا سبيس بيناتهم وندير هنا بيان سور تو ابر اوكي كونكاتيني اسباس مع من مع لاست نيم دوت تريم دوت تو مثلا لاور. دونك كنديروها مينيسكول.
Ça marche. Donc, il y a des méthodes qui كنصيفط مع two parameters وكترجع ليا les deux paramètres concaténés بواحد space. Donc, غنجي هنايا بطبيعة الحال غندير string الفول نيم هو اليوزر نيم بالنسبة لنا حنا الفول نيم، ونعيط على لا ميثود اللي سميتها generate user name وغنصيفط معاها كم بارامتر first name. first name هو الموديل دوت first name model dot last name. ça marche. وهنا بطبيعة الحال عندنا اليوزر غنعطيه اليوزر نيم هو البروبرتي ديالنا اللي هي اولا الفاريابل ديالنا اللي هي full name. ça marche. بالنسبة للايميل هو model dot email. très bien. دونك من بعد ما انستونسينا اليوزر وعطينا اليوزر نيم بيان سور عيطنا انفوكت لا ميثود وعطيناها الايميل هو ديال الموديل بطبيعه الحال. شنو دابا خصنا نديرو؟ خصنا نكريو هاد اليوزر. اوكي دونك غنعيطو على يوزر مانجر فيلدز دوت عندنا لا ميثود كرييت عندنا لا ميثود ديليت وعندنا لا ميثود ابديت. دونك هادشي كله غنتعرفوا عليه. غنمشيو لا ميثود اللي هي كرييت. دونك عندنا لا ميثود سميتها كرييت ا5 اوكي اللي كتاخذ تو بارامترز. شنو هما؟ بيان سور الايدنتيتي يوزر. الا مشيت للكونستراكتور ثاني او السيرشارج ثاني باردون فيه الايدنتيتي يوزر فيرغول سترينغ باسورد. دونك الباسورد بيان سور اللي غتافيكتيه لاش لهاد اليوزر لا ميثود اللي هي كرييت ا5. دونك كنصيفط معاها يوزر اللي هو لو شون او الفاريابل ديالي فيرغول الباسورد. شنو هو الباسورد؟ هو الموديل ديالي دوت باسورد او لا كونفيرم باسورد. سي لا ميم شوز حيت عندهم بطبيعه الحال نفس الفاليو حيت ديجا داير الداتا انوتيشن او نيفو ديال الموديل ديالي ودير الفاليديشن بطبيعه الحال. دونك كنستعملوا باسورد. سا مارش مزيان. لا ميثود ديالي كرييت ا5 كترجع ليا بيان سور ايدنتيتي ريزولت. دونك في العوض ما ندير بيان سور ايدنتيتي ريزولت غندير var ريزولت ايكوال غنخلي بيان سور الكي وورد var هو اللي يتحكم ليا بيان سور. سا مارش. وما نساوش بلي ان اليوزر مانجر او الكرييت ا5 ميثود هي جاست اويتابل. دونك كتسنى مني ا5 او لا اويت كي وورد. اوكي مادام درت ليها بيان سور اويت كي وورد خصني الاكشن ديالي او الميثود ديالي تكون بيان سور ا5. اوكي وما نساوش بطبيعه الحال هي جات تاسك غتولي لنا بيان سور تاسك. تري بيان. دابا من بعد غنجي ندير اف كونديشن الا كان ديالي result that succeeded. دونك عندي البروبرتي اللي هي succeeded كتدل بلي ان هو just boolean type اللي كيقول لكم بلي ان اليوزر تكريا او لا ما تكرياش. دونك الا كان succeeded في هذه الحاله شنو غندير؟ بطبيعه الحال خصني ليوتيليزاتور يتكونيكتا. دونك ندير ليه الاساينين. دونك انا كرييتو هنا مي انا خصني نكونيكتيه. الوغ غنعيط بيان سور على الفيلدز ديالي اللي هو sign in manager. اوكي دونك غنرجع لهنايا sign in manager dot sign in ا5. اوكي بيان سور اللي كتاخذ اون بارامتر الايدنتيتي يوزر فيرغول البوليان از بيرزيستنس وعندي بيان سور اوثنتيكيشن ميثود غنتعرفوا عليها من بعد. الوغ اليوزر ديالنا شكون هو اليوزر بطبيعه الحال. وعندي هنايا هاد البول از بيرزيستنس. دونك هاد البول از بيرزيستنس كتكريا واحد السيشن كوكي او نيفو ديال نافيغيتور وكاو الى ستيت البراوزر بيان سور. دونك حنا بيان سور غنديرها فولس. دونك از بيرزيستنس نعطيها فولس. سا مارش. وبيان سور sign in ا5 هي await method. دونك كنجي غنقول له await. اوكي تري بيان. وغنرو ديريجي اليوزر بيان سور return غنقول له بيان سور return redirect to action ونعطيه الاكشن ديالنا شنو سميتها. غنعطيه الاكشن نيم هي index. هنا كونترولر كاينه بطبيعه الحال كونترولر ديالي اللي هو employee. ça marche مزيان. دونك الا كان عندي التكريه لي يوزر او الا كانت succeed property is true غيدير لي هاد الخدمه. otherwise غيكونوا دي زيرور او نيفو ديال لا كرياسيون. اوكي حنا بغينا نافيشيو دوك لي زيرور. هادوك لي زيرور كيكونوا عندي في واحد الليست كاينه او نيفو ديال ريزولت فاريبل. دونك غندير واحد فور ايتش وغنقول له غدور لي على result dot errors. اوكي دونك هاد errors هي عباره على enumerable of errors. اوكي دونك of identity error.
ça marche. On est bien sûr غنسميه error. Alors on a ajouté le model. Donc déjà عندي الموديل set dot add عندي لا ميثود سميتها add model error اللي كتافيشي ليا بيان سور هاد لي زيرو اللي غناجوتي هنا غتاجوتيهم او نيفو ديال الاي اس بي فاليديشن سامري هنايا بطبيعه الحال. ça marche très bien. دونك ندير add model error ما نعطيه والو كوم كي ونجي هنا بيان سور نافيشي الايرور. دونك نقولوا error dot description اوكي اللي غنافيشي بها بيان سور الايرور. ça marche وغيرتوني ليا الفيو بيان سور او كا او الا كانت الريزولت دا سكسيدد ما كانت ترو بيان سور باش ما يوقفش هنايا. ça marche otherwise غيكمل بطبيعه الحال وغيمشي غير يتورني لك الفيو موديل ديالك. تري بيان. دونك دابا غندير كنترول شيفت بي وغندير كنترول اف 5 غنمشي نكريو على ريجيستر غندير فاليديت. دونك خصني نعمر بيان سور لي زانفورماسيون. دونك هما ولاو كيتافيشاو لي هنا وانا مثلا غنجي نقول له first name last name email ياسين مثلا نجم باسورد 1 2 3 and confirm باسورد 1 2 3 وندير فاليديت. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع ملي غندير فاليديت. لاحظوا معايا شنو عطاني هنا عطاني دي زيرور اوكي. شنو توقع دونك ملي مشى بغي كريي ليا بيان سور الكريي ليا اليوزر لقى بلي ان الباسورد ما كيحترمش دي كونديسيون ça marche اولا ما كيحترمش باغ اكزومبل هذيك الكومبلكسيتي اوكي. داكشي علاش كانت ساكسيد ايكالا فورس. دونك دار لهنايا بطبيعه الحال لقى الكوليكشن اللي هي ايرورز عامره بلي زيرور ça marche وافيشا لك لي زيرور اللي هما هادو الباسورد خص يكون فيه 6 ديال لي كاركتير اي انسي دو سويت. دونك هادشي هذا غنتحكموا فيه بطبيعه الحال وغنوريكم كيفاش انكم تحكموا في هاد الكومبلكسيتي اوكي. مي بيان سور حنا في هاد الحاله نديرو نحترموا هاد الكومبلكسيتي اوكي ونديرو باسورد ونديرو فاليديت. دونك كيف ما كتلاحظوا الباسورد عندي مزيان ولكن لقى ليا واحد الايرور اخر. شنو هو؟ قال لي بلي ان اليوزر نيم ياسين نجم اللي جينيراتو بيان سور لا ميثود ديالنا اللي سميتها جينيريت يوزر نيم فيها ايرور. شنو هو؟ علاش؟ لان فيها واحد سبيس ça marche وهو تيقول لك can only contain letter or digit اوكي. دونك في هذه الحاله حنا شنو غنديرو بيان سور الاندرسكور ونتيستي كنترول شيفت بي ça marche ونرجع au niveau ديال النافيغيتور ندخل لا ميثود ديالي ريجيستر بيان سور ندير هنايا دي زانفورماسيون وندير هنايا الباسورد وندير فاليديت. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع دابا اوتوماتيكمون رجعني للهوم اولا الامبلويي كنترولر الاندكس اكشن ميثود. ولاحظوا معايا هو دار ليا الساينين اليوزر ديالي تكونيكتا بطبيعه الحال او نيفو ديال النافيغيتور ça marche. دونك انا غندير ليه نيفر ça marche علاش؟ لانني قلت ليه هنا الا كانت الساكسيدد دير له ساينين دونك كونيكتيه وردني الاندكس اللي كاينه او نيفو ديال الامبلوي كنترولر. دونك ما كان عندي حتى شي ايرور او نيفو ديال الموديل ديالي. تري بيان. دونك دابا نرجعوا او نيفو ديال الباز دو دوني وغنمشيو للتيبل ونديرو ريفريش اكزيكيوت سيكوال. دونك لاحظوا معايا تري بيان. لاحظوا معايا الاي دي ها هو بيان سور جينيرا اوتوماتيكمون. لاحظوا معايا اليوزر نيم ياسين اندرسكور نجم نورماليزد يوزر نيم ياسين اندرسكور نجم. بالنسبه للايميل ياسين @gmail.com اي انسي دو سويت. دونك هنا النورماليزد ايميل هو هذا وايميل واش كونفيرمي هي باي ديفولت كيعطيها فولس. ولاحظوا معايا الباسورد ها هو هاشي ومحطوط بطبيعه الحال. شكون اللي هاشاه؟ لا ميثود اللي هي create a5 ملي عطيتها الباسورد بطبيعه الحال درت له الهاش او كريبتاتو عاد افيكتاتو اليوزر بطبيعه الحال عاد بيان سور تاجوتا او نيفو ديال الداتابيز سا مارش. دونك داكشي علاش عندي هنايا في الداتابيز الباسورد ديالي هاشي سا مارش تري بيان. دونك دابا تعلمنا بيان سور كيفاش نديرو ريجستريشن ديال اليوزر. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنتعرفوا على كيفاش اننا نحدوا من هاد الكومبلكسيتي ديال الباسورد. يعني بيان سور حنا ما بغيناش داك الباسورد هو باي ديفولت كيخصك تحترم داك الباسورد. مي في لا فيديو الجاي ان شاء الله نتعرفوا كيفاش نقصوا من لا كومبلكسيتي اولا نديروا الكاستم كومبلكسيتي الخاصه بكل واحد. هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام عليكم.